بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على من اتبع الهدى، والصلاة والسلام على نبي الهدى. صباح السقعة والتكتكة والأمطار والرعد والبرق، وأحلى جو، أحلى نفسية بالنسبة لي أنا. القلقاس للناس اللي بتحب وبت إيه يعني اللي غاوية قلقاس دي بتقف تحضر الطبخة دي بمزاج. قلقاس يعني خضرة وسلق وكزبرة وشغلانة. لو مش حباها هتشوفيها قصة ملهاش لازمة، لكن لو بتحبي الأكلة وريحتها ووجودها في البيت هتعمليها بكل الحب. مش هطول عليكي، أول خطوة هنبدأ بيها سلق اللحمة. سواء انت يعني انا بحتاج ايه، شوربة قوية شوية للقلقاس، شوربة بط، فراخ، لحمة. طيب هقولك على تركات تخلي الشوربة ديت زبدة. اول حاجة بدوب السمنة، عايزاها تسخن تمام عشان اخد صدمة للحمة. اي لحمة واي قطعية انت حباها، كيلو ونص وربع، ان شاء الله حتتين على قد اسرتك. المهم تكون ملبسة سيكة، دي اللي بتطلع شوربة حلوة، مش لحمة صرف يعني. اللحمة الحمراء قوي ديت بتطلع شوربة قيمة كويسة بس ما فيهاش دسم. معايا ايه؟ فص مستكة، شمي بقى ريحته اول ما السمنة تسخن عليه. تمام. معايا عودين قرفة، ومعايا ورق لوري، وحبه ايه، فصين حبهان. زي ما اتعودنا انا بحب اشوح التوابل في الزبدة قبل ما بنزل باي حاجة. هيبقى فاضل لي ايه؟ فاضل لي البصل، مش دلوقتي. ننزل بقى باللحمة، تاخد صدمة عشان تحتفظ بالعصارة بتاعتها. ملح وفلفل، وما تخافيش ملح يعطل اللحمة والكلام ده. هنشتغل في حلة الضغط يعني ان شاء الله مش هتطول معانا ولا تعصلك معانا. فاضل بصلايه قطعيها زي ما انت عايزه. كل ده في الاخر هيتصفى وهنروق الشوربه، هتبقى مية مية. طماطمايه بقى حلوه كده بتديها اللون الوردي ومزازه جميله. برضو قرن فلفل كده سبايسي سيكا بيعمل حركات مجرمه. كل ده هيديني طعم بس وهيصفى في الاخر. التركه بقى اللي بقولك عليها هتخلي شوربتك نقيه تقيله ايسانس، ريحتها تحفه. شوية سكر ما يجوش نص معلقة صغيرة، هتدعيلي على المعلقة دي في أي حاجة هتسلقيها، لحوم أو طيور. هنزل بقى بالمية السخنة واقفل الحلة ويلا بينا على النار. تاخد وتدي بقى براحتها، نكون احنا عملنا ايه، قشرنا وقطعنا القلقاس اللي كل الناس بتهرب منه. بصي بقى، هنتفق على حاجة في القلقاس: ما بيتغسلش ما بيتغسلش ما بيتغسلش ما بيتغسلش. حلو، 4 ما بيتغسلش. تمام. لو بتاع الخضار يعني معرفة كده وانتي زبونته، خليه يشيلك بالكزلك بتاعه او السكينة المجرمة بتاعته ديت. كل البذوذ اللي بتطلع ديت، او الحاجات البارزة عن الثمرة، واي طين متكتل، لازم بتيجي شايله معاها طين جامد جدا. خليه ينزعلك اكبر قدر ممكن. خلاص، ادي اول نقطة. النقطة التانية: اختاري لكل غدوة ثمرة. هناكل دي النهاردة، هتقطعيها وافصليها على جنب، عشان كل ثمرة ليها لون وليها سوى وليها طعم تسكير وليها نسبة نشا. ممكن اقشر كله واقطع كله وارجع اقسم. ان كنت هخزن، هاكل حبة النهاردة واخزن حبة لبكرة ولا للشهر الجاي، كده انت بوظت الدنيا. دي خدتي، كانت هتاخد نص سوا، دي بتاخد سوا كامل. دي سكرها حلو، دي دلعة، دي بامبي، دي بيضة. لا، خلي كل ثمرة هي غدوتك. دي هقطعها واقشرها واخزنها، تخزن على حاله، لا بيتسلق ولا بيتغسل ولا حد بيجي جنبه. فوطة ناشفة ونظيفة، وايديكي ناشفة وسكينتك ناشفة، وتوكلي على الله. جنبك كمان فوطة ناشفة، اللي هقطعه وهحطه على الفوطة، لا يلمس مية ولا يلوش دعوة بالحوض خالص. طيب هبدأ منين؟ هبدأ من الراس ديت، هبدأ من عند الراس، هقدر اتحكم فيها. حابة تقشريها كلها وتقطعي ماشي، حابة تاخديها الاول
حلقات وتقشريها براحتك. ابدأي من هنا، تمام، او اعكسي اللي يريحك. هي عايزة قوة شوية وسكينة حامية، مش اكتر من كده. قوة وسكينة حامية، تكوني فطرتي كده وعندك باور وعضلات. تمام كده. طيب مادام انا لسه ما جيتش عند اللحم ماسكة في القشر، ما تقلقيش، ايدي مش هتنقل من القشر للحباية اي حاجة. انا بعيد خالص عن لحم القلقاسة. لحم القلقاسة بقى وانتي بتقشري، لا حفي، مش زي البطاطس، ما تحفيش، لان عايزاكي تحفي عشان اول طبقة من طبقات القلقاس بتبقى مش مستحبة في التسوية. اول ما تحسي ان ايديكي هتبدأ تخش على الثمرة وتنقل لها اتربة وحاجات، ابدأي بقى امسكي بالفوطة عشان ما يتنقلش للثمرة اي حاجة. اقلبي بقى الفوطة عشان لو شايلة اي حاجة، وحطيها بقى وابدأي قطعي. نمسح كمان السكينة، سيطري عليها عشان ما تاخديش انتي والسكينة وتنزل على صوابعك لا قدر الله. احنا محتاجينك يا ماما، ربنا يخلي كل ام وكل ست بيت واقفة في بيتها. ادي قلقاسة النهاردة، اللهم بارك. خليها قاعدة كده في فوطتها لما اللحمة تتسلق وننزلها في الشوربة. يلا في كيس تلاجة كده حلو، هنجمع القلقاساية اللي هنشيلها في الفريزر. تمام كده، ودينا خلصنا من تخزين القلقاس. طيب نتكلم بقى شوية عن خضرة القلقاس. هقول لكم على وصفات الناس كلها اللي حواليا من زمان لغاية دلوقتي، ولقيت بعض منهم على اليوتيوب. مع احترامي للجميع، مش عارفة، حاسة اللي انا بشوفه غير مقبول بالنسبة لي. انا اللي اتربيت عليه واللي كلته واللي حبيته غير كده خالص. ما عدا يعني شيف واحدة او شيفين اللي لقيتهم بيعملوا نفس الطريقة بتاعتي. الشيف حورية حداد على قناة وصفاتي، بتعمل نفس طريقة أمي. مامتي وخالتي وطنطي حريفة قلقاس. مبدئيا القلقاس بيحتاج سلق وكزبرة قد بعض، يعني ربطة وربطة، ربطتين وربطتين، مفيش علاقة بالشبت بتاتا. نمرة واحد. نمرة اتنين، محتاج توم صحيح عشان لما يتشوح مع الخضرة ما يتهريش ولا يتلون قبل الخضرة. محتاج راس توم حلوة محترمة. السلق انا جبته وغسلته وقطعته تقطيع عشوائي، ومرضتش اخلصه كله، سبت واحدة او اتنين اعملها قدامكم. بتقطعي العرق اللي في النص ده زي بالظبط ما تكوني بتحضري خس للحشو. فاكرين الخس كنا بنخليه ازاي؟ نفس الشيء اهوت. بتمسكي كده ورقة السلق مغسولة وناشفة ومفيهاش مية مفيهاش اي حاجة زي الفل، بتنزعي الخط اللي في النص، ثم بنقطعها تقطيعة كده عشوائية عشان بس اقدر اتحكم فيها وانا حطاها في الوك، وهقلبها وهشوحها وهحمرها بالثوم في سمنة وزيت كمية كتيرة، عشان الزيوت اللي هتطلع معايا في الخلطة دي هي المادة الدهنية بتاعت القلقاس كله. انا مش هحط القلقاس خلاص اي مادة دهنية. الشوربة هتطلع معايا زي ما تطلع، مش هزود لها اي حاجة. انا النهاردة جايبة كمية مضاعفة عشان زي ما قلتلك هحمر كله واضرب كله، اخد حبة لغدوة النهاردة وحبة للي خزناه. يبقى انا وقفت مرة تعبت شوية بس عملت غدوتين. الحاجة التانية اللي شفتها وملهاش علاقة بطريقتي خالص او ما حبتهاش، اني اضرب الخضرة كلها في الخلاط بشوية مية او شوربة واصفيها، اخد المية على القلقاس وارجع اشوح الالياف. طب ليه؟ طب ما انا اشوحها بخيرها بميتها بعصارتها وبعدين اضربها وانزلها برضو بكل تفاصيلها على القلقاس. ليه بعمل الخطوتين دول؟ وبعدين مية الخضرة بتنزل خضرها مش ممتع، مفيهوش اي جمال الخضار اللي بينزل على القلقاس ده بصراحة. مش عارفة، هو الاكل عامة مذاهب، وزيك واحد ما بيحب او اتعود. دي الطريقة اللي انا اتربيت عليها وورثاها اما عن جدة، وان شاء الله هتجربوها وتعجبكم،
هتشم القلقاس من الشارع اللي وراكي. بحط سمنة وزيت، انا محتاجة مادة دهنية كويسة، محتاجة ده يعني يسخن تمام التمام. وهنزل بالثوم الاول، اديله صدمة بسيطة ما يتلونش، وبعدين انزل بالخضرة. انا برضو تقطيع عشوائي عشان بس الكمية اقدر احصرها. عايز تحمري في فوق تحمري في حلة اللي يريحك. معايا الثوم، انا لسه مقشراه امبارح، يعني طازة وزي الفل وحباته محترمة. بصي حبة توم قد ايه، بصي حبة توم قد ايه كده يا دوبك. هي القلقاس غير ايه، غير توم وحبة خضرة بس، ده اللي بيديله الطعم الروعة. ده بقى استني لما يتحمر كده مع الخضرة، شمي الريحة سلطنة. يلا بينا. طبعا انت بعد شوية هتلاقي كل الكمية الرهيبة دي بقت بوم ولا حاجة. كل الوقفة والتعب يعني كل ده هتلاقيه بقوا حبة نون قد كده. طبعا بعد ما تحمري لو عندك استعداد تصبري حبة عشان تضربيها في الكبة، عشان هتبقى طبعا سخنة. لكن لو عندك كبة ستانلس او حاجة او الخلاط ازاز، توكلي على الله وابدأي على طول. كنت زمان بعملها قلقاس وتوم بس، والله كانت تحفة. بس لما جربت السلق مع الكزبرة، كنت قلت ايه، كنت بعمل كزبرة وسلق ايه بقى، كزبرة وتوم فقط، كنتش بحط السلق. لكن لما جربت الاتنين سوا عجبوني جدا. يعني بصي بقى، هي السلق ده تعب وتحضير لكن روعة. كنت بحط كزبرة كتير جدا وتوم كتير جدا، كانت برضو روعة للأمانة يعني. فحابة تجربي الكزبرة مع التوم بس، اوكي. حابة تمشي على موضوع السلق والكزبرة، اوكي. اصبري بقى كده لما تهمد، نحط الكمية التانية، ومع التقليب هيبان اولها من اخرها. هنحمر فيها لغاية لما اوصلها لمرحلة ان حتى الخضرة دي هيبقى لونها بني، بس من غير ما تتحرق، انها بتمرر. خلي بالك لو اتحرقت دخلت في مرحلة تانية هتلاقي طعم مش ظريف. اظن شايفين كمية الخضرة اللي كانت قد كده بقت قد كده. اللهم بارك. هو ده الطبيعي على فكرة، زي عامة السبانخ بالظبط. شايفين السوائل دي تحفة. انا هفضل معاها لما التوم ياخد لون ذهبي، الخضرة كمان هتغمق عن كده، السوائل دي هتقل وتتبخر خالص بس مش هتخلص. السوائل دي انا محتاجاها في ضرب الخليط اصلا في الخلاط، هتبقى تحفة وناعمة نعومة بقى. دي مش بس سوائل الخضرة، دي كمان مادة دهنية، سمنة وزيت ودهنسين. طيب افضلي بقى معاها، طولي بالك عليها قوي. الريحة مش عايزة يعني امشي من جنبها من جمالها. الشوربة المجرمة اللي مش عارفة اقولك طعمها ايه. انا نفسي اخلي كده حبة ليا اشربهم في الساعة ديت، بس انا هدي القلقاس حقه. هي ايه، عايزة شوية ملح، بدل ما ازود ملح هديها مرقة خضروات، لان هي ايه، ممكن تحتاج مني شوية مية اثناء تسوية القلقاس. فبدل ما ازود مية، ازودت ايه المرقة، بحيث لو اديت لها مية مش هقلل من الكثافة بتاعتها حاجة. وادي القلقاس حبيبنا اللي كان قاعد في السرة من ساعتها، ننزل بيه بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. هيطيب يعني 50%، ال50 الأخيرة هرجع معاه اللحمة تاني. اي الطرطشة، هرجع معاه اللحمة تاني تكمل معاه وتنزل مع الخضرة كمان، عشان اللحمة تاخد طعم الخضرة. الخضرة بتاعته خلاص خلصت، هنجيبها نضربها مع بعض هنا. كده الشوربة يا دوبك، ممكن تحتاج زيادة هنزودها. هي واخدة بقى الملح بتاعها والمرقة بتاعتها وكل حاجة، يا دوبك على تزويدة ايه شوية مية لو عايز، ممكن ما يحتاجش. اهم شيء في القلقاس عصرة ليمونتين 3 اول ما تنزليه
وقبل ما يغلي وقبل ما يخش في السوى، اولا بيديله طعم خرافي، ثانيا بيوقف المادة اللزجة اللي فيه، ما تبقاش اوفر قوي. فالمادة اللزجة ديت فيها كمان مادة يعني نشوية زي البطاطس، فبتخليه نشي فيشرب كل السوائل اللي حواليه. تمام. وما تغطهوش في كل مراحل السوا بتاعته عشان برضو ما ينشيش ويشرب الشوربة اللي حواليه، مش هتلاحقي عليه زيادة. هو كمان هيتهري ان هو شرب سوائل، يعني عامل زي السفنج كده، يشرب وينفش ويتهري وما تلاقيش حواليه الشوربة الخضرة بتاعته الحلوة دي. فعصرة ليمونتين ديت خطوة مهمة قوي، من اول ليمونة واتنين وتلاتة حسب الكمية اللي في ايدك. انا عصرت ليمونتين، ده كده مبدئيا زي الفل. ممكن التالتة بس هنأجلها شوية كده، ضمانتي ان شاء الله ما يعملش اي حركات من حركاته اللزجة. ده الشكل النهائي للخضرة او الخلطة بتاعتنا بالمادة او المواد الزيتية الدهنية اللي خرجت منها. طبعا هي سخنة، فانا اخترت ايه، الكبة الاستانلس عشان تتفاعلش مع السخونية او تشقق. تمام. هحطها كلها هيلا بيلا كده بالسمنة بتاعتها بالزبدة بكله، مش ممكن، عايزة اوصف لك الريحة. ريحة الكزبرة مع السلق مع الثوم عاملين سيمفونية، السيمفونية التاسعة البخ. تمام. هنعمها بقى قوي خالص عشان متبقاش عاملة زي التفل كده او تبوظ اي حاجة في الغدوة بتاعتنا الجميلة. اظن لون تحفة، قوام ونعومة تحفة، والطعم بص، مش هي خضرة وتوم بس، طعمها يجنن. هناخد نص الكمية دي لغدوة النهاردة، والنص التاني في علبة بإذن الله بقى لما يجيلها نصيبها بأمر الله للقلقاس اللي احنا خزناه. منتظر بس على القلقاس يخش حوالي 50% أو 60% من السوا، بنزل معاه الخضرة بتاعته واللحمة عشان كله ياخد طعم بعضه، مبقاش واحد فيهم داخل متأخر فايه غريب على الأكلة كلها. طبعا في ايدك تغيري اللون، تتقلي، تخففي، تلغي، تعملي اللي انت عايزاه. انا طلع معايا الكمية ديت علبة مليانة محترمة اهي، ونص علبة بحيث لو عوزت زيادة اخد منها معلقة او حاجة، واللي هيفيض عني هيتشال في الفريزر. يبقى انت كده ريحتي نفسك من الوجبة الجاية ان شاء الله، هتبقى خفافي خفافي كده مفيهاش اي مشاكل. نجيب كمان اللحمة بالمرة ونحطها ويكمل سوا بقى على نار هادية، وكده فاضله بتاع 20-30%، خلاص وكده طاب كده كله ياخد من طعم بعضه، مبقاش فيه حاجة غريبة عن الوصفة. يعني القلقاس اخد طعم خضرته واللحمة اخد طعم الخضرة، وكلهم بقى يقعدوا على نار هادية بالمرة كده. وهو بيكمل سواه نعمل الرز، نحمر شوية شعرية كده حلوين، نعمل رز بشعرية عادي جدا كده. بقى اشوفكم على خير عند تقديم الاكل وعند ميعاد غدانا. شوف كده برضو حباية القلقاس اخبارها ايه، زبدة ما شاء الله، والطعم ناقصه ايه، ما شاء الله، الله اكبر، ما شاء الله على الطعم، دماغ دماغ، ما شاء الله ما شاء الله. يلا على نار هادية كده بقى خالص، ما تغطوهوش عشان ما ينشيش ويشرب الشوربة. دول بقى غلفيهم ويتشالوا في الفريزر. عايزة تغمقي اكتر كده اكتفينا زي الفل. انا بالنسبة لي كده حلو قوي. ما بحبش الغدوة السوداء، على رأي محمود عبد العزيز الله يرحمه لما كان بيقول إسعاد يونس الطبخة السوداء كده، القلقاس أخضر. تمام تمام. وجاءت اللحظة الحاسمة للبرنس القلقاس اللي يتشال على الراس، واللي يحبه يجي معانا. بصوا بقى، في ناس او في حد من افراد العيله يحب القلقاس كتير، وفي حد يحب الشوربه كتير. ده تقريبا فنجالي، انا بحب الشوربه كتير، هو زي العسل في كل الاحوال.
بصوا بقى، ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاه والسلام، والليمون المعصفر مع القلقاس، هم دويتو كده. واللفت مع السبانخ، مش عارفه ليه، هي بقت حاجات كده من التراث. طبعا ده رز بالشعريه احنا عارفينه كلنا، بس معمول بسمنه بلدي وشوربه جنان. ما شاء الله. نخش على القلقاس بقى، سيبك من اللحمه احنا عارفينها وحافظينها، نخش على القلقاس نفسه. يا جماله وطعامته وشربته ومظبوطه، كل حاجة فيه زي ما قال الكتاب. يعني لو الكتاب بينطق هيجي يقولك برافو عليك يا جيجي، تسلم ايديا والله. يلا اتفضلوا معانا، امشي على الوصفة بالظبط بنفس التريكات دي، هيطلع انجح قلقاس. اشوفكم على خير، استودعكم الله. باي.